ضروري تشوفوا معايا هذا الفيديو هذا ديال هذا السيد اللي جمع الزهر ديال المغاربة والعالم كامل. هذا الشخص هذا هو شخص مغربي بعدا. اول حاجة شنو كيدير؟ كيقوم بالغطس. الخدمة ديالو، الهواية ديالو هي الغطس. كيغطس في اعماق المحيطات وكيجبد العشب وكيصور هادشي اللي لقى كل حاجة، وكيكتب تقريبا الثمن ديالها شحال كتسوى. شوفوا معايا هاد الشكاره شنو فيها المكياج، فيها الروايح، عامرة الروايح. علاش؟ كاينين الناس في ال bateau وليداتهم كيكونوا هازين العاب كيطيحوا ليهم، هازين شكاره ولا شي حاجة كطيح ليهم، التليفون. بعض المرات شي حد كيدوز التليفون هكا، كان في ال jet ski او لا يكون مثلا في ال bateau، يطيح ليه التليفون ديالو، كيسوى الزبابل ديال الفلوس، كاميرات professionnelles. واحد المرة تخيلوا معايا شنو لقى، تخيلوا معايا لقى تليفون iPhone اخر ما كاين بال pochette ديالو ديال الذهب، pochette كلها ثقيلة بالذهب. تخيلوا بشحال غيبيعها؟ عرفتو راه كيلقى العجب. انا فيديو ديالو لو عندي ادمان واش كنتفرج فيهم. انا لقى batteur كل مرة شنو كيلقى.